الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. فسر الإمام ابن سيرين أن البول في المنام علامة على النكاح والإنجاب في الحياة الأيام القادمة، والله عز وجل أعلى وأعلم. وإذا رأى الشخص أنه يتبول الدم في المنام علامة أنه سيجامع وينكح امرأة حائض في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. وإذا رأى الشخص أنه يتبول بول لونه أسود علامة أنه سينجب ولد يكون عليه سيد ويكون له عقا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه ذهب إلى السوق وتبول على التجارة وعلى البضاعة في هذا السوق، ستكون هذه التجارة بإذن الله رائجة وناجحة. أما إذا كان البول له رائحة ستكون هذه التجارة فاسدة وسوف يخسر أمواله فيها، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن البراز يخرج من فرجه في المنام علامة أنه سوف يناكح امرأة من غير ما أحل الله، والله عز وجل أعلى وأعلم. وهناك تفسير آخر: من رأى نفسه يتبول دما علامة أنه سينجب ولد لم يكتمل خلقته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن البول اندفع منه في المنام علامة على الراحة القادمة له في الحياة بصفة عامة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتبول في مكان البول مثل الحمام مثلا، إن كان فقيرا علامة على غناه، أما إن كان إنسان غنيا علامة على فقره وخسارته في الحياة الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه محصور في البول علامة على استعجاله في اتخاذ القرارات في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يتبول بول قليل في المنام علامة على قلة المال في حياته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. ويضيف الإمام ابن سيرين أنه من رأى أنه تبول في ثوبه إن كان أعزب علامة على زواجه القريب، أما إن كان شخصا متزوج فعلامة على حمل زوجته قريبا، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. البول في الثياب يرمز للعار والخجل في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. الحديث صحيح عند الإمام الألباني وعند الإمام أبو داود والنسائي. آية الكرسي هي الآية رقم 255 في سورة البقرة، وكمان من السنة الواحد يقرأها لما يجي ينام، بس يقرأها بصوت مرتفع عشان ما يشوفش أحلام مزعجة أو أي شيء سيء في المنام يضايقه.